ليه بشرتك ممكن تغمق وتسمر بعد السان سكرين مع انه المفروض تحميها؟ لو انت بيحصل معاكي كده فانت مش لوحدك، وده بيحصل مع ناس كتير جدا، وده بسبب كذا حاجه مش حاجه واحده. عشان تمنعي الغمقان ده انه يحصل لازم تعرفي الاسباب والحلول بتاعتها. والسبب الرابع صدمه. اول سبب ممكن يكون السان سكرين نفسه. انواع فلاتر كيميائيه ممكن تتاكسد وهي معرضه للشمس، فتاكسد البشره وتخليها تبان مجهده واغمق عن لون الجلد الطبيعي. حلها انك تستخدمي نوع تاني من السان سكرينز، خاصه اللي فيها فلاتر فيزيائيه، عشان هي بتعكس ضوء الشمس بدل ما تتفاعل معاها، زي التيتانيوم دايوكسيد والزنك اوكسيد. السبب التاني ده خارج عن سيطرتك، وهي ان بشرتك بتعاند معاكي. بشرتك بتفرز زيوت كتير، ومع الشمس والهواء الزيوت دي فتاكسد البشره فتبان مجهده واغمق عن الطبيعي. حلها ان احنا ننظم افراز الزيوت بغسول حسب نوع البشره، سواء كان قوي او لطيف حسب الحاله. عايزه تعالجي مشاكل بشرتك انت بالذات؟ احجزي استشارتك من اللينك الواتساب في الديسكربشن بكلمه استشاره، وهقولك كل التفاصيل. ممكن نستخدم سيرم نايسيناميد في روتين النهار عشان يساعد بشكل اقوى في تنظيم الافرازات. اما تالت سبب وده معروف، ليه بنستخدم كميه قليله من السان سكرين؟ عشان بيخلي الحمايه اقل بكتير من المطلوب، فالبشره تتاثر اسرع بالشمس. حلها اننا نستخدم الكميه الصح، وهي عقله صباع واحده للوش كله والرقبه والودن، لا اقل من كده ولا اكتر مبالغ فيه. اما بقى السبب الرابع، وده ناس كتير جدا بتعمله من غير ما تاخد بالها ان ده ممكن يكون السبب اصلا، وهو المرطب او اي منتج تحطيه قبل السان سكرين، عشان بيبقى فيه مواد بتتاكسد بسهوله زي فيتامين سي او الريتينول. فتاني المواد دي فتاكسد البشره فتبان مجهده ومغمقه. حلها ان احنا ما نستخدمش اي منتجات قبل السان سكرين، بس قبل ما نتاكد ان المنتجات دي ما فيهاش اي مواد بتتاكسد بسهوله. بس لو ما فيهاش المواد دي نستخدمها عادي، زي التونرات الخفيفه زي دي حسب نوع بشرتك. خامس سبب والاخير وهي الشمس ذات نفسها يا جماعه. وقت الذروه من الساعه 10 ل 3 العصر الاشعه بتبقى في اشرس حالاتها، بتبقى قويه جدا لدرجه انها بتاكسد البشره مش بس تصبغها. حلها انك ما تتعرضيش للشمس اصلا حتى وانت حاطه سان سكرين، سواء هتلبسي كاب او هتمسكي شمسيه. اضعف الايمان بقى انك تمشي في شوارع ما فيهاش اشعه شمس. ودي كانت 5 اسباب من اهم الاسباب اللي بتخلي بشرتك مجهده واغمق بعد ما تحطي السان سكرين. اما لو عايزين نكمل باقي الاسباب اكتبوا لي كملي في الكومنتس، وما تنسيش السبسكرايب وتفعلي الجرس عشان توصلك كل الفيديوهات الجديده. اشوفكم الفيديو الجاي.